معنى الرفاقة الصادقة تمثل بيك، يلبيك روحية قبل متحزمة، يا خشم سمرة يشم بنفسج من كان حتى العجاج عذيب كلها تشمه، من كانت الوادم قحط عدها الماي كان المصوب بويك يغسل دمه، والعنبر يشوفونه بس وقت النوم وكان اللي يمر عليك تترس خشمه، وقتك جزء بيام ذن الحلوات بيام ذيك وجوهنا المبتسمه، من كانت من قلوبنا الله بالخير، من كانت الناس الكرم تفتهمه، من كنا ندفر باب سابع جيران، من كنا عجار اللي يجينا نعزمه، من كانت ارقاب البشر كلها رقاب كنت ويا الارقاب بمثابة ذمه، يا ستر يا ستر وقت كان ما مش حيطان درياها بس الناس تنقط حشمه، من كان عيب الجار يخطب منجار، من كان سفح المستحى على القمة، من كانوا يذبحون مطفل للضيف، من كانوا يذبحون مطفل للضيف وتقبيل رجل الضيف عندهم واجب، بيام جد وصايتم عشر فتوق الما واحد يقل على هدمك حاجب، يا شاي يا شاي عصريات وبكوسر كوخ وقعدة بخت شايب يمازح شايب، يا عقال حجية ليفوخ اليافوخ ويا محلى شفهم دقدق وبيك يشد، يل تعترف بالخبزة يل ما عليت خشمك وكل ما يعلى مايك يركد، يا وقت ما بي فاتحة هبط الراس، يا وقت ما بي فاتحة هبط الراس، بي فاتحة واحد شهم مستشهد، من كانت تتكاتل بلا يفصول، من كانت المشيح بعمك وقعد، ينت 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 يا ميلة قصب يا ونسة هور وكعودة وغنى وصادفت كلها الصيد، ينت يا ميلة قصب يا ونسة هور وكعودة وغنى وصادفت كلها الصيد، يا واهس حديثة على حلق التنور وموشحة وحلوة وخبزها ممرد، يا كاسبي يا كاسب وبمتون شيخ وعريس، يا شوب ويا شوباش وام تغرد، يا مفردة عريان يا ام عريف يا المن تثور الجيس حتى اللي يلبد، يا ماي خوة يا ماي خوة الما يكضك شالي، يا نهر خوة الما ينحرك شالي، يا الما تجد محوالك على حوالي، يا صاحبي يا صاحبي وخوتك لو زل عليك كون الله يقتلهم بظهر اطفالي، يا صاحبي وخوتك لو زل عليك كون الله يقتلهم بظهر اطفالي، ومرة بغيابك مرة بغيابك رتبيعك طبيت بسوق الرفاقة وحضرت دلالي، وبيها بشمس قاومنا حتى خيالي، قاعد وجو شراية شراية ثقال وصلون بس كان وهو سبالي، قالوا لي سعره ببيش ما قلت ببيش شن قصتك قالوا صديقك غالي، وانا ادري انا ادري غالي علي وعلى الشراي، هو الشبي على قلبه كلش خالي، وانا ادري غالي علي وعلى قالوا لي سعره ببيش ما قلت ببيش شن قصتك قالوا صديقك غالي، وانا ادري غالي علي وعلى الشراي، هو الشبي على قلبه كلش خالي، هو انت لو تنباع شابسط بيك بس رتبين معدنك لمثالي، عم انت ما موجود نوعك مقروض بالقوة لو تنوجد لو حسبالي، حتى ام قالت صاحبك كنا فلوس هالسمنت يا وليد راسك عالي. هسه منت يا وليد، راسك عالي. الله عليك، الله يخليك، الله يحفظك. الله يهنيك، اهني اصدقائك بيك. الله يعزك. الحب والوفاء، وهنيك على شاعريتك. الله يرحم والديك، الله يخليك. بشكل مباشر.